السلام عليكم الاحبان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا ربي يدخل عليكم السنة الجديدة في احسن الاحوال وبداك الشيء باش تمنيتو ان شاء الله يا ربي. واخا هي سنة ميلادية، ولكن كيقولوا عليها ماشي سنة ميلاديه، سنة شمسيه، يعني كتكمل العام في هذا النهار هذا، والله اعلم. المهم انا خارجه انا وراجلي، باغا نخرجوا نتساراو، يعني نتمشاو غير حدا الدار في واحد البورتو. غادي نشارك معكم اللقطات. شحال هادي صراحة ما خرجت. والناس اسبانيا اللي ساكنين في اسبانيا، ميركادونا راه نفس البولصه اللي كاينه في ليدل اللي شاركت معكم ديك النهار التقديه ديال الشهر، راه نفسها كاينه هنايا في ميركادونا. 200 غرام ديال ال fruto seco، يعني فيها اللوز، الكاجو، القرقاع، فيها الزبيب، فيها كاوكاو، فيها كل شيء بثمن مناسب. صراحة انا جاني 250 غرام يعني ديال fruto seco بهذيك البولصه، وما وصلش نص كيلو، ولكن وساويه 2.50 الاورو كيف ما كتشوفوا في الفيديو. انا بالنسبة لي هاد الثمن هذا اللي فيه هاد ال fruto seco كاملين، بالنسبة لي الثمن مناسب. علاش؟ لان غير اللوز بوحديته راه اغلى وغالي في كاع fruto seco. ونتمنى يا ربي ما تنساونيش واحد ال like والاشتراك وال partage دائما باش جينا هنايا الجديد ديالي ان شاء الله. قدام الدار باش كتعجبني هاد المدينة اللي ساكنة فيها، زوينه. عندي جوج puertos، واحد قريب للدار وواحد بعيد، ولكن كنجي هنا مرة مرة هنا اللي قريب ليا. خاد مشيت لميركادونا، شريت واحد pipa هنايا agua y sal، زوينة هادي، كنصحكم تبقاو تشريوها، زوينه، مصوبه غير بالماء والملح. agua y sal، الماء والملح صافي، مقلية مقلية كيف تقولها، بالماء والملح فقط. والحبه ديالها كبيرة زوينة بزاف الصراحه. وحتى هاد pipa الزريعه فيها بزاف ديال الفيتامينات، الصراحة زوينه. ودات هاد البرد لان فيها ديك الزيوت النباتية زوينة الصراحه. وكنت شاركت معكم كما شفتوا ديك ال sobre، ديك الخنيشه ديال داك، فيها نفس الثمن تقريبا بحال ليدل. هذيك راه ديال ميركادونا، زوينة الصراحة في هذا البرد هذا. وخرجنا نتمشاو، مشيت جيت انا وخوصي وراه شتي راه مريض مريض، راه مشى سافر عند اختو ورجع. ملي رجع راه الجنب ديالو. انا غنوريكم نحكي لكم قصة داك المرض كيفاش كيكون. واحد المرة انا وقعت لي، وهذاك المرض خطير بزاف كما قلت لكم البنات، خطير بزاف. غنوريكم كيفاش هذاك المرض، زعما الله ينجي كل واحد من الامراض يا ربي العالمين. داك المرض اللي وقع لي حتى هو انا وقع لي واحد العام. ايه شنو انت؟ هو غيجلس، راه ما قدرش يجلس، ما كيقدرش يجلس. ما كيقدرش يجلس. كيفاش وقع له؟ فاش مشى سافر عند اختو غرناطة، كان كح واحد الكحه بحال تحبس ليه الهواء في الضلوع. المهم انا ساعة ونوريكم كيفاش تحبس ليه الهواء في الضلوع. وحنا كنقول بحال ماشي قطع اللحم، بحال قطع اللحم، بحال ما عرفتش داكشي. الهواء تحبس، كتجي بحال الشكل ديال دوك الضلوع، دوك الحصير، حنا كنقول الحصير، دوك الضلوع اللي عندنا في الكرش، جات بحال وحده، جات بحال وحده وفوق وحده، بحال تخالفوا شي شوية. وهذيك ما كتخليك تقدري لا تنعسي ولا تجلسي، ولا كحيتي كتكحي الضلوع ديالك كيضرك. انا فايت وقعت ليا، راه بحال الله يستر كتشوفي الموت بعينك، خطيرة خطيرة خطيرة. ومشى شرا الدواء والو، وانا كنت قلت له ندهن لك شوية بالزيت وهذا، ولكن ما بغاش، لان ما كيقدرش يتحرك، ما كيقدرش يجلس، ما كيقدرش يوقف، ما كيقدرش يتمشى على رجليه. كيكح بحال كيكح من عينه. انا والله البنات جربت واحد العام، نعاود لكم اش كتحسي بالموت، الموت هي هذيك النيت والله العظيم. المهم حنا جينا هنا نطلقوا رجلينا كما قلت لكم. انا غادي نشارك معكم هنا ال puerto، غزال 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 البنات والله الصراحة. هاد الجو هذا، ملي كتحبسي كتجيك صعيب باش انا بعدا كتجيني ملي ما كنكونش خدامه كتجيني صعيبة نخرج من الدار، ولكن هاد الايامات، هاد الايامات كاين البرد صراحة، كاين البرد، ولكن هاد الايامات كاين الجو مشمش، ولكن داك الشمس باردة. المهم البرد وصافي. وهذا هو النهار اللي قريب الاخر يسالي العام، يا ربي يدخلنا عليكم بالصحة والرزق والسلامة، وتدخل شي سنة سعيدة ان شاء الله يا رب العالمين. المهم انا نشارككم ال puerto اللي هنايا ونشوفوا الدنيا منين نجلسوا نتمشاو شي شوية. انا نجلس ناكل شي شوية ديال ال pipa، واخا رحنا في هاد الايامات البرد كنغلاضوا. انا بعدا من دوك النوع اللي كيغلاض، الكركور اللي قالت وحده الكركور خرج ليا. المهم نجلس ناكل pipa ونشارك معكم الاجواء ديال بورتو هنا ديال سانتاندير. ¿Qué tal hoy? ¿Sí? Sí. ¿Qué tal? ¿Siente bien? Bien. Bien, bien jodido. ¿Sí? ¿Por dónde te duele? Y todos lados de la costilla. هنايا عنده كيحرقو هنا، ما كيقدرش هنايا، ما كيقدرش يكح هنايا. صعيبة ديك الضره الصراحة ديال هاد الضلوع هادو، صعيبة بزاف. المهم هنايا ها ال puerto اللي جينا نوريك، اللي جينا نجلسو فيه شي شويه. ها هي، كيعجبني نجلس هنا البنات قدام هاد الباطوات، صراحة مناظر زوين. تما. باطوات عرفتي، مناظر واعر واعر قدام البحر، شي حاجة واو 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 واو. المهم هنايا خوسي راه ناض، بغا ينوض يتمشى واحد شوية، نمشي نتمشاو باش نحركو غير circulation وصافي. هادو البحار هنايا دابا راه جالسين vacaciones تيدوزو راس العام. هذا هو ال puerto ديال الصياده. ها هو كامل هنا دابا راه جالسين vacaciones، ما كيصيدوش دابا، ها كلهم جالسين دابا محابسين. راه هنايا هاد الموضع، هاد المرسى هذا، شتي داك الباب راه داك اللي فيه الضواوات، جوج ضواوات، هادي حمراء وحمراء، هذيك راها القنطرة كتحل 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 كتهز كتحل، ومن تما كيخرجوا لواحد الواد، باش كيخرجوا من واحد الواد كيخرجوا للبحر نيشان باش كيمشيو يصيدوا، كيمشيو يصيدوا. صراحة مدينة زوينة صراحة والله، سانتاندير واحد المدينة زوينة بزاف. والشجيره راه هي شاعله، راها قريب راس العام يتسالى. ايوا نتمشاو، الناس كبار هنا كيخرجوا بزاف، كيخرجوا يتمشاو، لحقتاش البرد، البرد بزاف صراحة. وهنايا داك الموضع من نقرب لكم غادي نصور لكم. هنا كاين الباطوس، راه هما داك الصغيورين، هاتي تشوف داك الصغيورين ديال كيخرجوا بهم الناس كيصيدوا في الصيف، كيمشيو يخرجوا كيتكراو حتى في الصيف كيتكراو، كيخرج يدخل يخرج دوره. ايوا المهم راكم عارفين. شفت هاد الفلوكه هادي زوينة، شنو هاد الفلوكه، هاد الباركو بلاتي كيحمق زوين. البحر حال صافي وزوين غزال، هذا غير المرسى وصافي ماشي. شوف كاين ناس كتحمق تشري، كاين اللي كتحمق تشري الديور، وكاين اللي كيحمقوا يشريو هاد الباطوس بحال هادو، كاين اللي ساكنين فيهم، كاين اللي كيحمق يسكنوا فيهم. كاين بحال هولندا الناس شفت شي برامج، كاين الناس ساكنين في الباركوس بحال هكا الكبارين. يلا دخلنا للدار، بغيت نشارك معكم واحد الحاجة مهمة. المهم راه كتباع في المغرب، هي ما كتباعش هنايا، كتباع في المغرب ولكن صناعة اسبانية، باش تعرفوا، باش الناس اللي كتفكر دابا مع هاد الايامات ديال راس العام وبلا راس العام، يعني غيقرب دابا قريبا رمضان ان شاء الله يا ربي، الله يدخل علينا بالصحة والسلامة يا ربي. كتباع بزاف في المحلات ديال الماعن، وبزاف الناس كانوا خداوها، وانا مشيت للمغرب واحد العام وخديتها وعجباتني الصراحة، وكانت tendance وكانت موضة، يعني كاين حتى شي ميعنات كيجيبوهم كيوليو دابا موضة، بحال كتحل تشري شي جليلبه، شي تويب، شي بيجامه، شي بانطوفه، حتى هي كانت بحال داك الشكل هذاك. ملي مشيت للمغرب شفت بزاف ديال الناس كيشريوها وانا ناخذها ونشريها، ولكن خدمتها ما مرة ما جوج، ولكن تحرقت ليا، كررتها، صدقت ال zéro، ولكن هي original بالحق. كون كانت الصراحة، المهم هنا مكتوبة original، ولكن انا ما ننصحكمش تاخذوها، انا غنشاركها معكم. هاد المقيله هذه البنات، هادي الا كنتو عاقلين راه كنشاركها معكم في واحد المشتريات ديالي من المغرب، اللي كتسد كتحل وتسد بحال هكا. هي زوينة الصراحة، الشكل ديالها زوين ياك زوين. هذا هو القاع ديالها وهذا الغلاقه ديالها صراحة. طياب، كطيب حقيقة الله، كطيب وكتسديها بحال شكل الكوكوت، زوينة بحال شي طواجين بحال شي حاجة. المهم pratique وزوينه والشكل ديالها زوين، وهنا مكتوب فيها original اسبانيا، يعني الصنع ديال اسبانيا. راه ما غاديش تبان مع الكاميرا كتكون مقلوبة، راها مكتوبة هنايا ال original اسبانيا. حتى من هنايا راه كتبان مع الماعن ديال تركيا عند دوك صحاب الماعن. وهذاك نشريت انا من المعرض في مارتي قبل كورونا. انا نقول لكم شنو وقع ليا. واحد النهار طيبت شوية ديال السردين، قليت فيه، درت واحد الصينية ديال المقيله ديال السردين بحال الشكل طاجين، حيت هي الشكل الطياب ديالها بحال شكل طاجين. الصراحة عجباتني وبزاف الناس كيدوها، انا ديتها كما قلت لكم، ولكن تحرقات ليا. ها هي، شفتوا، تحرقات من هذا الموضع. هاتي تحرقات ليا من هنا، وملي كان حكيتها بالسلك، حيت انا ما عارفاش، انا كيسحبني راه ما غاديش تكرط. المهم حكيتها بالسلك بحيد داك الحريق، وشوفوا شنو كيخرج منها. هو غادي تبان لكم هنايا الصبع ديالي، شتي ها هو فيهم دوك الطبايع بويضين. انا غادي نقلب معكم الكاميرا وتشوفوا، ولكن انا خفت منها، من داكشي اللي كيخرج منها صراحة ما تقتش فيه، لان يكفينا بزاف الحوايج مرضينا بلا ما نزيدو. يعني داكشي اللي خارج من هادشي الكراتين وهادشي، حيت ما عند بزاف من هادشي كيعاودوا عليه مزوين، وكاين الناس اللي قالوا ما زوينينش، ولكن انا ملي بديت ما طيبت منها صراحة بزاف، انا ما شبعتش منها. ولكن ملي حرقت لي داك النهار، حيت هاد النوع هذا المقالي انا بعدا اول حاجة ما نفكركش تشريهم، ثاني حاجة لا شريتيهم نقصي ليهم البوطه. دابا غادي نحيد دابا هاد القاع هادي اللي محروقة مكرطه، وغادي نخلي غير هادي، غادي نردها مقيله عادية وصافي، لان ما سخيتش بها. وهادي انا كنشريتها 25 ديال الاورو، هادي البنات انا خديتها ب 25 ديال الاورو. هادي بلا ما تديوها خايبة، سوقها خاوي. انا غنقلب لكم الكاميرا وتشوفوا علاش انا ما ننصحكمش تشريوها وما زويناش الصراحة. المهم البنات ها نتوما شتي، شوفوا هادشي اللي كيخرج منها، شتي هادشي اللي خارج منها هنايا، ها باش نقرب لكم مزيان تشوفوها. شتي هادشي هذا ما عرفت شنو هو. المهم ها هي كانت لصقات ليا، وملي كنبقى كنحك في يدي بحال هكذا شوفوا شنو كيخرج، شفتوا ها بحال الطحين، ها شتي شي الكحوله، شتي كي دايرة الكحوله في صبعي، شتي هاي ها الكحوله باينة، شفتوا. لا ما ننصحكمش تشريوها، وهي الصراحة زوينة كاع الما عندها الكراتين هذا، ما تشريوهش ما تشريوهش ما تشريوهش، السوق خاوي. وكما قلت لكم راها original اسبانيا، لاكور كان سميتها، انت مكتوبة لاكور original، لاكور اسبانيا، شتي الصنع ديال اسبانيا، ولكن سوقها خاوي خاوي خاوي. هي هاد الماركة هذه الطبع ديالها هذا راها كاينه هنا وكاينه هنا، ولكن البنات سوقها خاوي. دابا كنشوف الحل، نحيدها نحلها نحيد هذه غادي نرميها في الزبل، وهذه غادي نخليها نحيد ليها هاد البلاستيك هذا، حيت هو كيتحيد وكيتسال بحال شكل كوكوت، هي سميتو الجلدة ديالها بحال الكوكوت. غادي نخليها نبقى نقلي فيها بحال هكا الحوت وصافي، نستعملها حتى نرميها في الزبل، تتحرق حتى هي شي نهار ولا ونرميها في الزبل. غادي نشوف نحلها بال pièce من هنايا ومن هنايا، حيت هذا راه مسمار، غنشوف كيفاش نحيدو ونحيد لها من هنا ومن هنا، وغادي نرمي هذه في الزبل. الصراحة ما ننصحكمش تشريوها تماما. ها هو كيحاول الخوص يحيد ليها هذيك من هنا، غنحيدو لها غير هاد البياسه من هنايا، غنجبدوه وغادي تحل. Bueno, ahorita te lo cuento. Non. Yo creo que el otro. ¿Cuál? El otro alicate. La tenajilla. ¿Así? José, كده. ¿Qué te ríes? قلت له حيد لها الطورنيو هذا، شوفي اش دار ليها، مشى فرقه وهرسها، شوفي تهرست من هنا، هانت شتي كي تهرست، شوفوا كي تهرست. هذا شنو كي دار ليها؟ Ese ahora no hace falta, ¿Este es el déjala. que sirve? No, la otra que sirve. No, no hace falta, le voy a decir así, así junto. Que no hace falta, José, no hace falta quitarla. ايوا صافي البنات، المهم انا هذه غادي نرميها في الزبل، وهذيك اللي تحت فوق البونجا هي اللي غادي نخلي دابا. قلت له كنقلبوا على ال matériel، حيت انا عندي هاد ال caja هادي دايرة فيها ال matériel ديال الدار، المهم الا كانت خاسرة شي حاجة، وهادي دايرة فيها ال matériel ديال الخيوط، هادشي ديال الخياطة وداك الشيء، يعني منظمة كلشي. حيت هاد الكاخات هادو الصنادق هادو كانوا الصراحة ال cajón ديال ولادي فاش كانوا صغار. فاش كانوا صغار كانوا كيديو فيهم كتوبه، ياك؟ ملي ما صافي كبروا ما بقاوش كيستعملوا هادشي. رجعت انا درت فيها شي ديال الخيوط وهادشي ديال الخياطة والمقوطه وداكشي، ونظمت فيها شي باش كيبقاوش الخيوط مزلعين. ايوا وحده ال matériel وحده لهاد الخياطة الخيوط. La parabolica. صافي، دابا انا غادي نرمي هادي غادي نخليها، غادي نحيد لها هاد المسيمر هذا اللي خلاه ليا هنايا، غادي نستعملها كمقله وصافي. هادي غادي نرميها.